ليليا رايحة تحاولي كذلك تقنعي الجمهور في دقيقة، رايحة تغني مقطع a cappella بدون أي مصاحبة موسيقية. بالتوفيق، bon courage. أغنية لطوس أرحب قبائلية، أي مولاني وعزيزا. أي مولاني عزيزا ها يشفي أبوذ موا أي ربان طرف جاي جرزان هارب حارب فلا سام أي مولاني وعزيزان هاي شبيحا بوذ ماوان يا ربنا تربقي جرزان ربي حارب فلاسان مي بعد غفل ونولي ويا حزان شذهي غيغي مقرب نوان ذكن وي ملاني الصران ربي حارب فلاسان اشفي رسمك اللي غتا مشدوح لقضى غيد ما زمور شنو ولا مكو غالغتا مطوف. يعطيك الصحة، ما كنت حابة نحبسها سمحوا لي، لكن كنت فتي الدقيقة. non معليش معليش، كنت بإحساسك ما فقتيش، معليش. هذه كانت المرشحة الثالثة للخروج وللبقاء لهذا الأسبوع، ليليا. إذا عجبتكم ليليا ما عليكم إلا باختيار.